هاي لنا، أنا مينا النجار، ممثل ومدير ومؤسس مهرجان مدفست. مينا، عايزة أعرف رأيك وتجهيزاتك لمهرجان الجونة بدورته الثامنة، وهل أنت مشارك في الأفلام اللي هتتعرض السنة دي في مهرجان الجونة؟ احنا السنة دي احنا مشاركين كمهرجان مدفست، ان احنا عاملين تعاون مع مهرجان الجونة وعاملين تعاون مع كاستنج ايجنسي، يعني كاستنج سوسايتي اسوسيشن CSA، وبلاتفورم اسمه فيلم ميكرز، علشان نخلق مساحة للفنانين المصريين ان هم يبقوا موجودين على الانترناشونال سين. ففي ورشة هتبقى بتحصل داخل المهرجان للكاستنج بتاع الممثلين المصريين علشان يبقوا موجودين في الانترناشونال سين. سيني جونة بتعني إيه ممكن لمينا، خصوصا إن السنة دي هي مساحة وهب لدعم الشباب، خصوصا الشباب اللي في مصر؟ سيني جونة هي منصة مش بس لدعم الشباب، هي دعم أي سينمائي من أي مكان في العالم، وده جزء من قوة سيني جونة. بتخلق مساحة حقيقية للناس إن هي تاخد فرص إن هي تزق أفلامها لقدام، وده مهم جدا. آخر حاجة، إيه النصيحة اللي ممكن تنصحها للشباب اللي بتشوفك على منصة لنا ومقبلين على صناعة الأفلام؟ خلي نفسكم طويل، واحلموا، وخلي عندكم الصوت بتاعكم اللي تبقوا صادقين فيه لأي حدوتة انتوا بتحكوها. ميرسي جدا. ثانك يو.